مساء الخير عليكم. اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفه من اروع ما يكون، وهي دجاج كينتاكي. هاد الوصفه انا جربت شحال من الوصفات، هذه عجبتني، دوك نديرها معاكم، وان شاء الله نزيد مره واحده اخرى نزيد لكم وصفه واحده اخرى بطريقه واحده اخرى. هاد الدجاج ولا غير تاع الصح ينافس كما نقولوا دجاج كينتاكي اللي يتباع برا. دوك ان شاء الله راح نبداو بالدجاجه. هنا راح بديتكم من الاول كيفاش نطفوها ونقطعوها وكلش. هنا حكمت هاد الدجاجه فيها 1-2 كيلو. دوك هنايا انا حبيت نحي لها الجلده تاعها، اللي حبي يخليها لها، بصح الا خليتوها لها لازم تشوطوها مليح وتنقيوها سينو تغسلوها. انا حبيت نحيها ونزيد نقيت كاع مام هذاك الشحمه اللي كانت لاصقه تما، نقيته كامل، نقيت الجلده كلش رميتها. وهنا ماذا بيكم الا غسلتوا الدجاجه لازم تنشفوها قبل ما تقطعوها، سينو باسكو حتى شويه تولي تزلق لكم وتخافوا برك تجرحوا روحكم. دو بريفيرونس يا تغسلوها وتنشفوها ولا تغسلوها من بعد. انا كيما هنا غسلتها خليتها حتى نشفتها مليح بابيس ابسوربون، ومن بعد دوك راني بديت نقطع فيها. هنا انا نقيتها كيما راكم تشوفوا كامل، نحيت لها كاع الجلده تاعها، نحيت لها الزايد كاع من الشحمه باسكو شويه مشحمصتها. وهنا راح نوريكم طريقه تما او ميم طون نديروا الدجاج كينتاكي وننتهز الفرصه نوريكم كيفاش نقطعوا الدجاجه. هنا كيفاش كيما راكم تشوفوا كيفاش حندير، نبدا لها بالرقبه من الفوق ونحبط حتى السنسور تاع الظهر نحيه كامل. هنا هاد تقدروا تخلوه طيبوا به خطره واحده اخرى، ديروا به لي سوب ولا، ومن بعد نحي لي كويس من تحت. راح نقسمهم على 2، وهنا راح نخرج منهم 4 طرف. هنا انا استعملت الشاقور خير منها نكسر ونقطع او ميم طون. نتوما ما الا خدمتوا به ردوا بالكم برك، هذا ما كان. وانا جاني هنايا الشاقور خير من الموس باسكو نكسر ونقطع في نفس الوقت. هنا هذه اللي ما حب يخليها انا تما، انا ما حبيتهاش، حبيت نحيها. هنا راح نقطع الصدر على 2. شوفوا هنا انا حبيت تاني نوريكم برك حيله. الجناح هنا راح نحي منه طرف اللحم، تما هنا الجناح راح نزيد نحي غير الجهه تاع الجناح ونخلي الجهه الاخرى ونحي منها طرف اللحم. هنا هذا يعيطوا له فرخ فخد. تما راح يكون عندكم تاني مرسو شباب تاع الجناح. تما اللي يكونوا عائله كبيره راح يستفادوا منه، وكما نعرفوا كامل يحبوا الفخد، سما هذا راح نخرجوا منه مرسو شباب يتجبى شويه الفخد. هنا صدر تاني نقدروا نقسموه على 2. الا راح طيبوا خليهم 2 مرسوات كبار كيما انا. لا انا راح نزيد نقطعهم مرسوات بزاف صغار، دوكم بعد نقول لكم علاه. شوفوا الدجاجه الله يبارك شحال خرجت لنا من مرسو. وهنا خليناهم كبار ما قطعناهمش، تما الفخد خرجوا لنا 4 مرسوات، الصدر خرجنا 4، و2 تاع الجناحتين اللي قلت لكم خرجنا منهم فرخ فخد عندنا 2، و2 هذوك تاع اللي قعدوا مع الرقبه تقدروا طيبوا بهم من بعد لي سوب. وهذه طريقه تاع تقطعوا الدجاج راح تستفادوا منها مام خطره واحده اخرى. تحبوا ديروا جواز ولا ديروا اي حاجه. هنا انا الماء حطيته يغلي، زدت له سنينات تاع الثوم وشويه ملح، وراح نغليها وما تفوتوش 7 دقائق. راح ندير المرسوات تاع الدجاج تاعي يغليو، احسبوا بالوقت ما تفوتوش 6-7 دقائق.
غير تفوت 7 دقائق، نحيوه ديروه في الكسكاس. هنا انا برك باش يدخلوا شويه تاع طياب، هذا مكان. هنا الخلطه تاع اللي حنديروا فيها الدجاج. هنا درت اللبن، ما عندكمش اللبن ديروا الحليب وزيدوا له شويه قارص باش يولي لكم كي اللبن. هادو لي زيبيس اللي درتهم، عندي الكركم، بودره تاع الثوم، زنجبيل، فلفل عكري حلو وحار، الثوم، ودرت اكليل الجبل بودره، وهنا الثوم، ودرت مغلفه معمره تاع لاموطا ثاني راح تعطيه بنه. هاد الخلطه ماذا بكم كي ديروا فيها الدجاج خليوه 1 ساعه زوج. انا وتقدروا تخلوه من الصباح ولا تبيتوه راح يجيكم بزاف بنين. واقل يا سيدي كي ديروه اقل وقت 1 نص ساعه باش يجيكم روعه. وهنا تاني ما تنساوش في هذه الخلطه هذه زيدوا 2 حبات بيض اللي راح يكون عندهم دور بزاف فعال باش تلصق لكم لا شابليغ والفرينه في الدجاج. وبعدا تما هنا راح نخلي انا ما حبيتش نديرهم دوك باسكو كانت الخلطه شويه الدجاج سخون، خليته شويه برد ومن بعد زدت ضربت 2 حبات بيض وزدتهم الخليط هذا. درت لهم سيلوفان وحطيتهم في الفريجيدير يريحوا. انا درتهم الصباح وطيبتهم العشيه. هنا دخلوا الدجاج مليح في لا مارينات تاعكم، لازم يتشرب مليح ديك الخلطه. وهكذا دوك انا نغطيه ونحطو يريح. هنا هذه الفرينه اللي راح نجوز فيها من بعد الدجاج، درت فيها لي زيبيس كيما اللي درتهم في لا ماريناد اللي هي فلفل الكحل، شويه ملح، درت بودره تاع الثوم، زنجبيل، اكليل الجبل، والفلفل العكري حلو وحار. الحار يقعد حاجه اختياريه. خلطوهم مليح باش الدجاج تاعكم بعد يجيكم بزاف بنين. هنا مولي ريح الدجاج نحيته وصفيته، نحيت الدجاج بجهه وخليت الخلطه تاع اللي درناها لا ماريناد بجهه اللي هي اللبن وجدنا لي زيبيس. هنا الدجاج نجوزوه كاع في الفرينه اللي تاني درت فيها لي زيبيس كيما قلت لكم قبيل. نفس التتبيله اللي درتها في الخليط الاولاني درتو في الفرينه، نفس التتبيله. هنا من الفرينه نرمد الدجاج مليح ونعاود نديرو في الخليط لا مارينات هذيك ديالي، ومن بعد نزيد نجوزو في لا شابليغ. هاد لا شابليغ هي الخبز اليابس، قريتو ورحيتو وزدت له مام كورنيفليكس لايت، تما كورنيفليكس اللي ماشي حلو رحيتو زدتو معاه حيزيد لكم بنه. الزيت راني حطيتو ديجا يسخن. هنا الدجاج طايب، تما واش راح نديرو غير نحمروه برك، يعني 10 دقائق قيس ما يتحمر ياخذ لكم لون ذهبي شباب ونحيوه يجي طري من الداخل ويتقرمش من برا.
هنا نبدا نقلي الدجاج. الزيت راهو سخون، ولازم تكون الكميه تاع الزيت مليحه، تما راح يغمر كاع الدجاج باش يزيد يتحمر مليح. كيما قلت لكم الدجاج ديجا نص طياب، دوك يكمل الطياب تاعو وياخذ تحميره شابه في الزيت. وهذا الدجاج مولي طاب، شوفوا شحال جا هايل، جا من الداخل طري من البرا كروستيون، جا بزاف بنين. ان شاء الله تعاودوا الوصفه وتعجبكم، واذا عجبتكم خلوا لي في التعليقات، ديروا لايك، ابوني في ماشين، وان شاء الله الا كاش ما عندكم وصفات اخرين انكم حابين نديروها لكم خلوا لي في تعليقاتكم. نتلاقاو في وصفات اخرين، وسلام.